السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير عليكم، يا رب تكونوا كلكم في أسعد حال وأتم صحة، اللهم آمين. موضوعنا النهاردة هو ليه النرجسي بيسخر منك؟ ليه دايما بيسخر منك سواء قصاد أولادك أو قصاد الناس؟ إيه الهدف؟ تمام. زي ما اتعودنا مع بعض، لايك وشير وسبسكرايب، ادعموني كتير على صفحتي فيسبوك هناء السيد، ويلا بينا نبدأ الفيديو. ليه النرجسي بيسخر منك قصاد اولادك او قصاد اي حد من الناس؟ لان طول ما هو بيقلل منك، طول ما هو بيكون ليه الغلبة، طول ما هو بيخليكي قصاد الناس قليلة، طول ما هو كبير ومحترم وذو سلطة قصاد الناس وقصاد اولادك. تمام. النرجسي عارف كويس جدا انك انت بتقضي وقت كتير من وقتك في تربية أولادك، وأهم حاجة عندك هي صورتك قصاد أولادك، وإنك أنت بتزرعي فيهم الخير وبتزرعي فيهم مبادئ والقيم والتعاليم الدينية والأخلاقية وغيره. واهم حاجة عندك برضو الناس، فهو بيكسرك في الاتنين علشان يبقى صورتك قليلة قصاد اولادك وقصاد الناس. طيب هيستفيد ايه من ده كله؟ لازم تعرفي ان النرجسي اهم حاجة في حياته ان هو يحس ان الناس دي كلها محتاجاله. خلاص. وللأسف احتياج أولادك للنرجسي انت بتشاركيه في الاحتياج ده، يعني زي ما أولادك محتاجين النرجسي هم برضو محتاجينك. تمام. وبالتالي هو بيسخر منك قصاد الولاد علشان يبقى الاحتياج كله ليه هو، منصب عليه هو. خلاص. ليه؟ لانك انت لما النرجسي بيسخر منك يبقى اولادك هيحسوا انك انت مش مصدر امان. ما انت هو بيسخر منك وانت اتخانقتي او اتعصبتي او اتنرفزتي والموضوع قلب بخناقه، يبقى انت ايه اللي اتغلط فيكي؟ خلاص. وادام انت اتغلط فيكي فانت مش قويه، انت مش ذو سلطه امام الاولاد، وبالتالي الاولاد يحسوا انك انت مش مصدر للامان. تمام. وبالتالي يبقى مين مصدر الامان؟ النرجسي. النرجسي هو اللي معاه سلطه، سلطه الاحكام وسلطه الفلوس. عشان كده دايما لما بتجيلي ضحيه بتعاني من المشكله دي او لا والله، اهم حاجه انك انت ما تخليش تركيز اولادك كله منصب على النرجسي. لازم يكون عندك شيء ولو قليل من السلطتين، اللي هي سلطة الأحكام وسلطة الفلوس. إن الأولاد ما تخليش الأولاد يفتكروا إن النرجسي هو المصدر الوحيد للحكم عليهم، وبالتالي هم بيصدقوه. النرجسي دايما والاولاد صغيرين اللي هو سن 4-5 سنين ده بيخلي الاولاد يتعلقوا بيه بشكل ما حصلش. خلاص. تخيلي بقى بعد كده لما الطفل اللي كان عنده 4-5 سنين ده خلاص بقى شاب ومراهق عنده مثلا 16-17 سنة، فلما يجي النرجسي يتكلم عليه كلام مش كويس، صعب ان المراهق ما يصدقوش. ليه؟ لان هو عنده خبرة، عنده باك جراوند ان النرجسي اللي هو والده النرجسي ده هو شخص مش ضده، هو شخص بيحبه، وبالتالي اي كلام سلبي النرجسي هيمارسه على ابنك في مرحلة المراهقة فابنك اوريدي هيصدقه، لان مفيش انك انت يعني هو ما فصلش، الولد ما فصلش بين ان هو بابا ده حبيبي وان هو دلوقتي بيهدم فيه ابنك او المراهق ابنك ما عندوش الاستراتيجية دي، ولكن اللي عندها الاستراتيجية دي حضرتك، انك انت تفصلي بين النرجسي وبين الاولاد قدر المستطاع، وما تحسسيش الاولاد ان النرجسي هو المصدر الوحيد للفلوس، هو المصدر الوحيد للاحكام، هو المصدر الوحيد للامان، علشان هيضيعوا منك حرفيا. لا هم خدوا عاطفة منك ولا هم عارفين ياخدوا قدوة ومن النرجسي تكون قدوة سليمة يسترشدوا بيها في حياتهم، او ان هم ياخدوا من النرجسي الفلوس اللي هم عايزينها. خلاص. فحاولي دايما انك انت بتفصلي بين النرجسي وبين اولادك. طيب
النرجسي لما بيجي يختارك بيختارك جميلة مثقفة متدينة عندك مشاعر متعاطفة، ودي كلها صفات لما بتيجي انت تتعاملي مع ناس وتبقي في قاعدة مع ناس مع النرجسي بيبقى انجذابهم ليكي اقوى من انجذابهم للنرجسي، لانك انت عندك ذكاء عاطفي وقادرة انك انت تديري القعدة وقادرة انك انت تتكلمي، ويا سلام لو عندك ثقافة او عندك معلومات في المجال اللي هم بيتبادلوا فيه اطراف الحديث، يبقى هتغلبي النرجسي في القعده. النرجسي مش عايز كده، يعمل ايه؟ يسخر منك قصاد الناس. سخريته منك قصاد الناس بتقللك قصاد الناس وتحسسهم ان هو مش مهتم بيكي او انك انت مش حاجه ذو قيمه في نظر النرجسي. الموضوع ده بيتيح لاي طرف تاني في القعده ان هي ممكن انها تستحوذ على النرجسي، لكن الموضوع مش موضوع استحواذ، ولكن هو بيعمل كده بيحسس نفسه ان هو مش ملكك لوحدك، لا ده انا في ناس بتعجب بيا، ده انا في ناس ممكن ان هي تبقى معجبه بيا مثلا او كده، فده بيحسسه بان هو مش ملكك لوحدك، انك انت ما فيش قيود، انك انت ملكيش قيود على هذا النرجسي، وبالتالي هو بيبقى حاسس ان هو سخريته منك دي قصاد الناس خصوصا ان هي بتبقى مفتاح لعلاقات جديدة، بتبقى مفتاح لان هو ياخد حريته وان هو يظهر نفسه وان هو يكون في الصورة اكتر منك، لانك انت كلامك مع الناس، ثقافتك، كل تفاصيلك انت بتجذبي الناس اكتر بكتير من النرجسي اللي بيتكلم من باب اللي هو زي ما بيقولوا كده ايه البحث الاكاديمي، يعني هو بيتكلم بشكل واقف، ما عندوش المشاعر اللي هي فيها ضحك وهزار وفي نفس الوقت مدخله فيها معلومات، وفي نفس الوقت بتعبري عن ثقافتك وشكلك قصاد الناس. فكل ده بيخوف النرجسي جدا جدا جدا، وملوش خط دفاع تاني عن نفسه غير انه يهدمك في نظر الناس، انه يقلل شوية منك قصاد الناس. لكن لو انت شاطرة في القصة دي وفي الموقف ده تعملي ايه؟ انك انت تتبادلي معاه اطراف الحديث الساخر ده، خلاص تتبادلي مع اطراف الحديث الساخر بحيث ما تحسسيش الناس انك انت سنسيتيف قوي وان هو رايه فيكي شيء مهم لدرجه انك انت تقعدي سوري يعني متجهمه قصاد الناس لما هو سخر منك. لا، حاولي انك انت تاخدي الموضوع ايزي وتتبادلي معاه، اذا كان هو سخر منك تقدري انت كمان تردي له السخريه ولكن بشكل اقل شويه، علشان ايه؟ ما تبقاش خناقه في الاخر، يعني انت فاهمه. بس لكن حاولي انك انت تحسسي الناس انك ايزي وانك فري، بحيث ان وقع السخرية على اذان اللي حواليكي منك ما تبقاش ان هم منتظرين منك رد فعل هجومي. لما هيلاقوك انك انت مش بتهاجمي ومش زعلانه وخدتي الموضوع ايزي وبرضه بتهزري وعادي، صدقيني السخريه اللي هو عملها فيكي هتبقى قليله جدا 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 وكانها اصلا ما حصلتش من الاصل. خلاص، يا رب يكون الفيديو عجبكم، يا رب اكون قدرت اشرح النقاط السابق ذكرها. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.